يا صباح الخير ياللي معانا ياللي معانا ياللي معانا. واحد جاي من شغله تعبان. ايه ده؟ الجبنه اللي كانت هنا فين؟ يا ولاد الكلب، يا ولاد الكلب ايه؟ اصحوا اصحوا يخرب بيتكم هتجننوني. في ايه يا بابا؟ في ايه يا بابا؟ اجمعوا عندي حالا يا ولاد رفقي هتجننوني. يا ولاد اجمعوا عندي حالا وحد يصح اخوه الكبير. حاضر يا بابا. يا بابا حصل ايه ده كله؟ ايه يا بابا مالك؟ مش عارف ابداها منين ولا منين ولا اقولها لكم ازاي. تعبت قلبي يا ولاد رفقي بس لازم اقولها لكم بكل صراحه وبكل وضوح. وامري على الله، ايه اللي انتوا عملتوه ده؟ عملنا ايه يا بابا؟ مالك بس يابا، مالك بس؟ ايه اللي حصل اللي ده كله خلاك تيجي تزعق وتصحي العيال؟ ايه اللي حصل ده كله؟ ايه فيه؟ مالك يابا؟ اوعى تكون اتعاركت مع العو. مالك يابا؟ اتخانقت ولا في ايه؟ ما انا مش عارف اجيبها من هنا ولا من هنا. انا احترت معاكم يا ولاد رفقي. ايه ده بس يابا؟ قول لنا، اتخانقت في الشارع تاني ولا ايه؟ يابا اتكلم بقى يابا. اه يا اختي، انت واخواتك عايزين تعرفوا ايه اللي حصل. انا هقول لكم ايه اللي حصل. عايزين تعرفوا ايه اللي حصل؟ انا هقول لكم ايه اللي حصل. كانت في حته جبنه بيضه في التلاجة وبطيخايه ورغيف الا ربع. انا عايز اعرف مين اللي كلهم. ايه اللي انت بتقوله ده يابا؟ ده كيف بتهزر؟ وانت مسيحنا منه عشان حته جبنه بيضه؟ وانا كمان ما اكلتهاش. بقول لكم ايه، هو ابوكوا ده ما عندوش احساس بينا؟ وايه حته الجبنه اللي بيتكلم عليها والرغيف الا ربع؟ يا ريت الرغيف كامل كمان. انا ولا شفت حته جبنه ولا شفت الرغيف الا ربع اللي بيقول عليه ده. انا شفته امبارح احنا ونايمين الظهر، فتح التلاجة واخد الحاجات، دخل اوضته ياكلها. جيران جاي ياكل معاه، راح طلق مرضاش ياكلني، راح قفل عليا الباب. ابوك ده جاله الزهايمر، كل ما يعمل حاجه ينساها. حتى انا كنت ببقى مولع المروحه وكان يطفيها. ابوكم واستحملوه. انتوا ما شفتوش الجدول الجديد؟ جدول ايه؟ جدول عن الميه والنور. انا كنت عايزه استحمى قبل ما يغير المواعيد، هو زمان وقطعها، خليكي قاعده. بس عشان ابوكوا جاي. اهو جالك الموت يا تارك الصلاه. هي ايه دي يابا؟ سيفن ولا ايه؟ ما تجيب شويه. ها ده استهلاكنا بتاعت الميه النهارده يا حبيبي. عايز كل واحد منكم يجيب القطره بتاعته عشان نقسمها على بعض. لا يا اما دي هتكفينا كلنا. باذن الله هتكفينا. انا عايزه استحمى يابا. تستحمي؟ تستحمي؟ نعم يا اختي. انت كل شويه تستحمي. دي مش اخر مره مستحميه من الاسبوع اللي فات. انت ايه؟ نعم يا اختي تستحمي؟ ما انت لسه مستحميه من اسبوعين. هقول لك على حاجه، حوشي الميه بتاعتك لغايه العيد وهتلاقي ميه كتير قوي معاك واستحمي براحتك. يلا بقى كل واحد فيكم يجيب القطره بتاعه عشان نقسم الميه. ايه ده؟ دي كانت مليانه. فين الميه يا ولاد؟ فين الميه؟ الجدع عو يابا جه مختفي وشربها. العو. اجروا يا ولاد، اجروا يا ولاد.